السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي صحة جيدة يا رب. واش مبروكة بالصحة والسلامة والتيسير وباش ما تمنيتو يا ربي. البنات اللي طلبوا مني العسل انا غنحطو لكم هنا ان شاء الله في اليوتيوب، يبقى عندكم هكا وقت اللي بغيتو ترجعوا الفيديو تلقاوه. غير عذروني البنات، ما كنحطش لكم فيديوهات بزاف، حيت مع الوقت ديال الخدمه راه حتى شفتوني حتى في الانستغرام ما بقيتش كنبان بزاف. لا وديت الظروف ديال العمل، داكشي علاش ان شاء الله غير نترخف شويه ونبقى نحط لكم فيديوهات. هاد العسل راه معتمد عندي 100%، كنخدم به كاع المعسلات ديالي، ناجح بمقادير مضبوطه ان شاء الله. كيصبر معايا حتى العام، ما كيطرى لي حتى شي حاجه، كيبقى بنفس الجوده ان شاء الله. حتى نتوما تجربوه وتبعوا معايا النصائح باش ينجح معكم ويكون لكم بحال ما هكا. بالنسبه للمقادير البنات، كناخذ 4 كيلو ديال سنيده، من الاحسن تكون سنيده رقيقه باش دغيا تذوب ليكم. كنديروا الباكيه الاولى وكنزيدوا عليها الباكيه الثانيه. بالنسبه اللي بغات تخدم 2 كيلو د سنيده راه تخدم بها. انا غنعطيكم مقادير ديال 4 كيلو ديال سنيده، واللي بغات دير جوج راه تقسم المقادير على جوج. غادي نضيفوا 2 كيلو الثانيه. بالنسبه لهاد 2 كيلو ديال السنيده البنات كنضيفوا ليهم بالنسبه ل 4 كيلو د السنيده كنضيفوا ليهم 2 اطرو ديال الماء. يعني الا بغينا نديروا 2 كيلو السنيده كنديروا ليهم اطرو فقط ديال الماء. صافي. غادي نضيفو من بعد السنيده هكا درناها، غادي نضيفو ليها الماء وغادي نحركو. هذيك السنيده مع الماء حتى كتذوب لينا، عاد غنضيفو البقيه ديال العناصر. بالنسبه لهاد العسل البنات راه معتمد عندي كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو 100%. هو اللي كنخدم به كاع المعسلات عندي. بغيتو يبقى خفيف راه ما كنعطيهش الطياب بزاف، يعني الا كنت غادي نعسل به مثلا هكا شي كنافه، او لا غادي نعسل به مثلا ورق الفيل والمعسلات الشرقيه، راه كنخليه شويه خفيف. الا كنت مثلا غنعسل به البريوات او لا الشباكيه او لا، راه كنتقلو، يعني كتبقى الثقل ديال العسل اولا الخفه ديالو غير في الطياب، يعني ماشي في شي حاجه اخرى في المقادير، فقط غير في الوقت ديال الطياب صافي. كما شفتوا معايا انا كنحرك هذيك السنيده والماء مزيان حتى كينسجموا هكا، كتحسوا بديك السنيده بدات كتذوب لكم شويه. صافي غادي نضيفوا البقيه ديال المقادير. هنا استعملت القرفه عواد، تقدروا تستعملوا هذه اولا هذيك اللي كتكون دايره على بعضياتها. وصافي هنا عندي واحد الحامضه كبيره، اولا تقدروا تستعملوا جوج حامضات صغار. صافي هكا مقطعين طريفات وكتسدوا على الطنجره ديالكم. بالنسبه لك كنتو غتسدوا على الطنجره ديال الضغط، غتسدوا عليها وديروا الصفاره. اون فوا تبدا تصفر غتحسبوا 45 دقيقه، عاد غتحلوا عليها وتقلبوا واش طاب ولا لا. يعني هنا انا من بعد ما دازت ليا 45 دقيقه، قلبته لقيته باقي خصو شويه يكون غلق من هكا، خليته تزاد واحد القسمين د المكانه. من بعد خديت واحد الكاس ديال الماء زهر، انا خديت كاس ديال الماء زدت عليه شويه تروح الزهر وغادي نطفي به هاد العسل. يعني هاد الاستيوس هادي ضروري منها. انا كنديرها حيت كنعطي العسل طياب بزاف. يعني الا خليته القوام هذا اللي كان فيه في الاول، غادي يولي لي بحال بيروري، غادي يولي لي بحال قاصح. يعني هاد الاضافه اللي كندير ديال الماء كتعطيه داك اللون، يكون مغلوق ولكن في نفس الوقت كيجينا القوام ديالو ما تقيلش بزاف حتى ما تيبغيش ينزل، ولكن كيكون ثقيل كيشد لينا في المعسلات. يعني هذا هو الدور ديال هاد الكاس ديال الماء. وايضا كيجي داك العسل كيكون منسم لينا بالزهر. هنا من بعد ما دفى ليا العسل شي شويه كما كتشوفوا راه تيكون على هذا الشكل هذا. شو تبارك الله اللون ديالو كي داير، يعني كياخذ هذاك اللون زوين، ما كيتحرقش ما والو. وملي كنطفيوه بهذاك الكاس ديال الماء بحال كيرجع ليه ديك الليونه ديالو. فهمتوني البنات؟ صافي هنا من بعد ما دفى راه تيكون على هذا الشكل هذا. شتوه؟ غادي نخليه حتى يبرد تماما. انا هنايا غير حيدت ليه داك الحامض وديك القرفه باش منين بغي نهزو من العسل ما يتهزوش ليه معاهم العسل بزاف، حيت ملي كيبرد كيكون ثقيل بزاف. يعني كنهزهم في هذه المرحله هذه. وهذا هو القوام ديال العسل البنات من بعد ما كيبرد تماما. هنا راه كان صورت لكم ملي كان دافي في الليل ولا غد ليه ملي في الصباح راه ولا بهذا القوام. يعني راه باقي ما بردش كاع مزيان، راه كيكون قصح من هكا.
راه ناجح الحمد لله 100%، ومعتمد عندي في جميع المعسلات اللي كندير، سواء البريوات أولا الشباكية أولا بوشنيخة أولا راه كاع داكشي اللي كتشوفوني كنخدم به، راه هذا هو باش كنعسل. بغيتو كاع ديروا شي إضافات هكا شي منسمات ولا شي حاجة، تقدروا تزيدوهم في المرحلة الأولى ديال الطياب، مثلا تقدروا تزيدوا الزعتر أولا القرنفل أولا أي حاجة كتبغيو البنة ديالها تكون في العسل، زيدوها في الأول. تقدروا ترافقوه هكا مع الفطائر كيجي لذيذ بزاف. والحمد لله هذا راه عمرو ما حشمني وناجح. ونتمنى من الله حتى نتوما يعجبكم وتعتمدوه في الوصفات ديالكم. ولا عندكم شي استفسار خليو ليا كومونتير، وما تنسونيش من لايك وتابوناو في القناه الا كنتو اول مره غتشاهدوا القناه ديالي. ومرحبا بكم دائما على قناتي وقناتكم وفاء الناجي. كنتمنى لكم دوام الصحه والعافيه، وشكرا على التتبع ديالكم. الى الملتقى ان شاء الله في فيديو اخر. الى اللقاء.